السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي متابعي قناة عالم الحب، بداية أهنئكم بقدوم شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم باليمن والبركات، وأسأل الله أن تكون سنة خير ويزول الوباء المنتشر في العالم ويحفظكم ويحفظ سلامتكم يا رب، ويتقبل منكم الطاعات من الصيام والقيام والأعمال الصالحة يا رب. طبعا هاي بس يعني فيديو سريع، يعني تهنئة للحبايب، وهذا حق إلهم علي إن أهنيهم بهذه المناسبة السعيدة، ومن داخل غرفة الطيور. يعني بس هيك لمحة سريعة راح تكون، وتابعوا معانا، وإن شاء الله يكون شهر مبارك على الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فيديو آخر.